قاعدة في الأرض نستنى في صاحبتي تجي تديني من la gare. البنات السلام عليكم، نعطي لكم شوية مارساي، ندير لكم شوية des snaps برك ومن بعد نفيلمي لكم le reste البنات. شوفوا شوفوني في الجزائر، شوفوا شوفوا انا عندي حبابي، بلادي بنات بلادي في المغرب العربي كاملة وهنايا المغرب العربي كاملة وهنايا في خطأ المغرب العربي. شوية avec une copine voilà. شوف c'est pour ça تعجبني مارسي، فهمت؟ ونحس روحي في البلاد. ايوا après ندوركم شوية un peu partout. الكورنيش البنات يعني في rouge c'est ça. انا نزيد نخرج ونخرجكم من شتو عندنا رجاله ما كمعناش هنايا. شوفوا البناويت متعريين، ها شوفوا شوفوا، ها شوف، ها كش واحد مكبوت هنا، واحد يخزر مع واحد، شوف الواحد التي في روحه وهمه والله ما عم بالو. شوفوا شوفوا ذاك جايب بلوتة كاملة، ها الناس كيفاه عايشين، ها هذاك الكتب بكل حيقراهم اليوم، ها ها. وين الناس تقف في روحها؟ C'est les feux rouges, c'est dommage. معليش شوفوا هكا. هاي la grande corniche تبدا من هنايا. وتحبوا نفيلمي لكم هكا parce que ال ticket تاع ال vignette هذيك. شوفوا البنات restaurant تبدا. شوفوا البنات اللي هي statue هادية، les statues هادوما والله البنات je me rappelle pas, mais après je vais regarder sur internet باش نقول لكم c'est quoi. هاي اللي ما يتبحرش يتبحر معايا. وحده هو يا البنات، رحمة ربي والله. Ça fait du bien والله، ça fait du bien entre copines ضحك. سمحولي بنات اني فيلم كيما هكا vite fait برك هكا، فهمتو؟ غدوة ان شاء الله نديك بلايص اخرين. pas نعت ma copine. Elle est mariée, ma copine, voilà. Juste نفيلمي لكم البنات اللي ما يعرفش Marseille, c'est tout, voilà. في كاينين الناس يعرفوها، pour les gens اللي ما يعرفوش مارساي برك. شوفوا كون جات هذه تجري في البلاد هذه ما اغتصبوها اغتصابا، ما عندي واش نقول لكم. يفيوليوها devant derrière, ma parole. هذه كيما هاك لبا كيما هاك تجري، حي عليا. الاخر مش مكبوتني والو، هاو قاعد يجري يشوف normal وحده. Voilà, شوفوا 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 البنات هنايا، شوفوا شوفوا هنا باش نعطيك باش تبان مليح. Elle est magnifique là. شوف ما تهضرش. Voilà, c'est bon, c'est bon, je peux aller, c'est bon. Ça fait du bien. Désolée, البنات, les voitures. ولا جيبك. شوفوا ال huitième تاع مارسيليا البنات. لا باش نعطي لكم هنا البنات باش تعرفوا. يبوسوا في بعضهم normal عادي، كي حنا عندنا نضربوهم بالحجار. نزيد نفيلميها من الكلمة. شوفي عادي normal يبوسوا في بعضهم. شوفوا كيف الحب. كش واحد يضرب فيهم بالحجر هنا ولا يسب فيهم. هاي خطيونا منهم. شوفوا شوفوا الاخرين اللي تحت، شوفوا الاخرين اللي تحت. شوفوا عادي normal، واحد ما مكبوت. اضحك معاكم. البنات غدوة نمشي نعوم. تاعي، نروح نتعشى، je vais prendre une douche. ها شوفوا، خفيفة ظريفة هاي بنات. À tout à l'heure، bisous، نحبكم، نموت عليكم. اني juste نضحك معاكم، c'est tout بنات، هاي faut pas le prendre mal. هاك عم بالكم نحب غير الضحك انايا، c'est tout. هيا bisous، bonne soirée. البنات، Vélodrome، le stade تاع Marseille، voilà. يعني سمحوا لي في الطوموبيل بك ما قدرتش نعدي لكم كلش، voilà. لا معليش البنات، نجيبكم غدوه ان شاء الله باش نعدي لكم plus. هذا هو الستاد البنات، هذا ال boulevard Michelet. شوفوا هذايا البولفار كانوا فيه les grosses، يعني les grandes putes de luxe كانوا يوقفوا لهنايا في مرساي، فهمتوا؟ مش يعني n'importe qui، يعني مش تاع des euros ولا حاجه، luxe luxe luxe، la marque، tout ça، فهمتوا البنات؟ هذا هو ال quartier كانوا يوقفوا فيه لهنايا. دوكا نبدلو وعم بالكم هنا مسكين الاخرين هذوك، فهمتوا؟ ما نقولش. المهم بنات، ça se fait pas، mais bon، دردو فهمت. قالت لي صاحبتي نروحو restaurant تاع ليكس ولا حاجه. انا نحبش، انا نحب العرب، نقول لكم صح، ما نكذبش عليكم. Bon، هادو ما حوايج ما يتنعتوش، je suis vraiment désolée، mais juste pour vous dire comment je suis. انا قاعدة في restaurant تاع العرب، الريحة تاع العرب، معليش. المهم قاعدة ناكل في بزاف ديالها، voilà، c'est tout، voilà. كاين شوية après، voilà. ما نهضرش على الماكله، c'est juste باش نقول لكم وين نروح، voilà، parce que j'aime. Si نفيلميك. مرحبا بكم، السلام عليكم. من قبل يضحك فينا، من قبل يضحك فينا، c'est un comique. المهم bon appétit، حابة نموت عليكم. À tout à l'heure، bisous. Je suis pas rentrée encore، مازلت رحت عشيت. Là je vais boire un verre، après peut-être on va manger une place. Bon، نعطيكم وين بلاصة. Voilà، cours Julien les filles، si vous connaissez la Plaine، ouais. C'est un bar brésilien. Voilà, après il y a plein de bars et tout. كاين انا fontaine انا في النص. دوك نعطي لكم حبابي وين هما. حبابي مطيشيني في الارض وساكن. تشوفوا فيهم ولا لا؟ اصدقاء.